مساء النور فايترز. اليوم إن شاء الله عندنا حل أسئلة SGD Questions، الأسئلة السمول جروب. بالنسبة للي ما يعرف شو أسئلة السمول جروب، يعني أسئلة عن السيشن الثانية MGD. أسئلة راح تكون عن structure of the protein، أيضا راح تكون عن الأمينو أسيد، وأيضا راح تكون عن globular protein. يعني كل اللي أخذناه تقريبا بالMGD بمحاضرات الريفرنس ما عدا الإنزيم، يعني كل شيء قبل الإنزيم هذا راح يكون يعني شغلنا به. مبدئيا إنه عندنا question 1 name 4 types of bond or intermolecular force that stabilize the native structure of a protein. من نقول stabilize native structure of protein ممكن يكون قصدنا يعني المفروض يروح تفكيرنا إلى نقطتين. هو قاعد يقصد إنه البرايمر، يعني قاعد يقصد ممكن يوصلني إلى البيبتايد بوند ولا غير البيبتايد بوند. فالمفروض لا، انه غير البيبتايد بوند، لان البيبتايد بوند راح تثبت لي اللينير ستراكشر اللي هو البرايمري ستراكشر. اما من يقصد النيتيف ستراكشر اوف بروتين، يعني معناته شكل البروتين. فبهاي الطريقة راح يكون عندي 4 types of bonds or intermolecular forces، اللي هي الهيدروفوبيك interactions، الكوفالنت بوند اللي هي السلفايد دايسلفايد بوند، عندي الايونيك بوند، وعندي الهيدروجين بوند. ذني 4 types يثبتن او يسوون stabilizing للنيتيف structure. طيب السؤال الثاني شو يقول for each of these give one condition or reagent that will stabilize them, disrupt them and explain how this work. مبدئيا انه انا ما راح اكتب شيء ولا راح استخدم طريقة الكتابة، انه فقط راح احكيهن، يعني فقط راح يكون اكو شفهي، حل شفهي. السبب انه اني ما قاصد حل الاسئلة، قاصد طريقة التفكير لحل الاسئلة. هذا القصد، هاي الغاية من حل للاسئلة. اما انه كتابتهن موجودات، اكو ملخص سوى طلاب قبلي مسوي، وإن شاء الله راح أنشره على القناة، على قناة ستدي باسم يعني طلاب قبلي مسوي. بالنسبة للسؤال الثاني for each of these give one condition، مثل ما قلت one condition. هنا قاعد يسألني إنه ذني الفور bonds أو الفور intermolecular forces ذني أريد تسوي لهن disrupt، يعني أريد تكسرهن، أريد تعطيني فد conditions أو reagent بحيث إنه هذا reagent أو condition يكسر هاي الأواصر أو الروابط، اللي هو طبعا بالنسبة للدايسلفايد بوند شرحته قبل، اللي هو الميركابتو إيثانول. هذا يقوم بتكسير الدايسلفايد بوند. أما شلون يكسر هذا الشيء أيضا شرحت أنا كله شرحه قبل، تقدرون تطلعون على يعني موجود شرحه بالمحاضرات structure of the protein، محاضرات السيشن الثانية. شلون يكسر هذا الميركابتو إيثانول، شلون يكسر الدايسلفايد بوند، يسوي ريدكشن للدايسلفايد بوند فيكسرها بهذه الطريقة، يسوي لها ريدكشن، بالنهاية راح تتحول إلى يعني 2 cysteine residues، بدل يكون انه cysteine يعني بدل ان تكون مندمجات راح ينكسرن. oxidation of 2 cysteine residues راح يكون لي الدايسلفايد بوند. الاكسيديشن يسوي لي دايسلفايد بوند، الريدكشن يكسر الدايسلفايد بوند. طيب ادي بعد بالنسبة للهيدروجين بوند، فممكن اكسرها بالهيتنج، تعرضها إلى حرارة، راح يسبب إنه الكايناتيك إنرجي، وجود كايناتيك إنرجي راح يزيد الكايناتيك إنرجي، يزيد الطاقة الحركية، بالنهاية راح تكسر الروابط. هاي بالنسبة للهيت هو يكسر أساسا كل شيء. الهيت ممكن تكسر كل ذني الفور interactions، الفور bonds أو الفور intermolecular forces. بس قاعد نكون specific، يعني قاعد نعطي أكثر من احتمال. بالنسبة للهيدروجين بوند قلت انه ممكن الحرارة تكسرها، ممكن البي اتش، ممكن ارتفاع البي اتش ممكن يكسرها. الحالة الثانية، ولكن الحرارة هي أكثر شيء تكسر الهيدروجين بوند،
أسهل يعني راح تنكسر. بالنسبة للحالة الثالثة اللي هي الأيونيك بوند، أيضا ممكن بالحرارة أو ممكن بالبي اتش، إنه ارتفاع درجة حرارة أيضا الكايناتيك انرجي راح تزداد. أما بالبي اتش فالبي اتش ممكن الاتش بلس نفسه إنه هو اللي يتفاعل مع الأيونات، مع الأيونيك بوند. الأيونيك بوند متكونة ما بين الأيونات، فهو يتفاعل مع الأيونات وبالنهاية يكسر الأيونيك بوند. أما بالحالة الأخيرة اللي هو الهيدروفوبيك انتراكشنز فهذا التفاعل إن يتم كسره يا أما من طريق الحرارة أيضا ممكن، أو إنه نخليه بسولفنت، بأورجانيك سولفنت، إنه نخلي البروتين بأورجانيك سولفنت يعني مذيب عضوي راح يكسر الهيدروفوبيك بوند، الهيدروفوبيك انتراكشنز بهذه الطريقة. أما الكيفية فهو إنه راح تتفاعل يعني الهيدروفوبيك انتراكشنز تصير ما بين السايد تشينز مع بعضهن، يعني تو هيدروفوبيك تشينز راح يتفاعلن مع بعضهن، الانتراكشن راح يكون ما بيناتهن. فأنا إذا كان المحيط هو هيدروفوبيك فراح تطلع الدايسلفايد الهيدروفوبيك انتراكشنز راح تطلع إلى الخارج، فبالنهاية راح تنكسر وراح يكون أكو يعني النيتيف ستراكشر أوف البروتين راح يتأثر، راح ينكسر. طيب هاي حالة. عندنا السؤال الثاني question 2 why are peptide bonds important for the secondary structure of proteins؟ السبب ليش هي مهمة. أنا عندي أساسا البيبتايد بوند شنو وظيفتها، شنو أهميتها بالأول؟ خلي أفكر شنو أهميتها stabilizing the primary structure. طيب بما معناته أن البيبتايد بوند مهمة للبرايمري structure، وأنا إذا ما عندي primary structure ما يصير أساسا عندي secondary structure. يعني أنا إذا ما عندي حبل السكندري ستراكشر هو راح يسوي يعني بطريقة أو بأخرى راح يسوي فولدينج. السكندري ستراكشر راح يكون المين بوند اللي هي الهيدروجين بوند، فأنا لازم أسوي ستابلايزنج للهيدروجين بوند، أسوي ستابلايزنج للبرايمري ستراكشر. طيب إذا أنا أساسا ما عندي برايمري ستراكشر شلون أقدر أسوي سكندري ستراكشر؟ فهاي الأهمية هنا. أما بالنسبة لي question 3 proteins that span biological membranes often contain alpha helices, given that the inside of the membranes are hydrophobic. الممبرين طبعا أنا شرحت هذا الشيء أيضا قبل، وأساسا هذا السؤال مسؤولين عنه قبل بالسيشنات، انه الممبرين داخل يعني الممبرين بتو لايرز. اوكي ما بين ذني اللايرز ما ادري ما اعتقد اقدر ارسم، المهم ما بين ذني اللايرز اكو عندي هيدروفوبيك انفايرمنت. اوكي هيدروفوبيك انفايرمنت، فيقول ما بين ذني تو لايرز راح يكون عندي الفا هيليسز. اوكي الستركتشر مع هذا البروتين راح يكون الفا هيلكس. فهنا بهاي الالفا هيلكس راح يسألني امور معينة in nature and that they are approximately 3 nanometer in width، يعني يعني عرض او سمك شو اسمه السيتوبلازميك ممبرين، البلازما ممبرين هو عبارة عن 3 نانومتر. فهنا هسه شنو السؤال؟ what types of amino acid would exist in such a helix؟ شنو التايب طبعا احنا شرحناها قبل، هن التايب اللي يسوون الالفا هيلكس. اول شي لازم يكون هيدروفوبيك حتى يسوون stabilizing موجودات يعني لهذا الهيدروفوبيك لازم يسوون stabilizing فراح يكون هيدروفوبيك. اما شنو بالضبط؟ فكل الامينو اسيد اللي ممكن يكونن موجودات بالالفا هيلكس يعني الايونيك والاسيدك ما راح نقدر نستقبلهن، لانه راح يسوون شنو؟ راح يسوون disrupt لهذا الالفا هيلكس. فالفكرة انه كل الامينو اسيد الموجودات اللي راح يسببن stabilizing او راح يسوون او اللي ما راح يأثرن على الالفا هيلكس، هاي الفكرة.
فمشروح هذا شرحتهن أنا قبل، فما راح أرجع أعيد كل شوي الشغلات اللي أشرحها. طيب what would be the minimum number of amino acids needed to spawn such a membrane؟ هنا اللي يسألني عن شنو، انه شقد راح يكون اكو امينو اسيد موجودات بهذا يعني بهذا الفراغ اللي ما بين التو لايرز. اوكي، التو لايرز اوف بلازما ممبرين. طبعا انا كل امينو اسيد راح يعطيني 0.15 نانومتر، فاني راح اقسم 3 نانومتر على 0.15 نانومتر، بالنهاية راح يطلع لي 20 امينو اسيد بهاي الطريقة. فهاي كلها خلصنا. انا قاعد احاول اعطي فقط الافكار حتى تساعدكم يعني طريقة التفكير. انا اللي يهمني طريقة التفكير، ما يهمني انه اكتب ارقام ولا يهمني انه اكتب اجوبة، اللي يهمني طريقة التفكير. قلت لكم انه الاجوبة مكتوبة، انا ما راح ارجع اعيد شغل ناس هم مشتغلي قبل. اوكي، وشغلهم يمكن يكون اضبط من شغلي، فانا اللي اريده طريقة التفكير. هاي عندي اهم، لانه بالامتحان ما راح تجي نفس الاسئلة، ولكن اذا اني صارت عندي مهارات وصارت عندي قدرة على التفكير، اي سؤال يجيني انا ممكن احله. ف question 4 many genetic diseases are caused by changing a single amino acid in a protein. However, the severity of disease can depend on the nature of the change. Using your knowledge of amino acid characteristics, explain whether each of the following changes are likely to have a large or small effect on a protein function. عندي الأرجينين change to lysine. الأرجينين هو basic amino acid، واللايسين هو أيضا basic amino acid، وحجمهن قريبات من بعض. لهذا السبب التغيير ما راح يكون، فنكتب نقول انه the change is negligible، يعني ماكو تغيير، no change approximately أو almost no change. arginine change to glutamate. الأرجينين هو عبارة عن basic تحول إلى acidic، يعني أقوى أنواع التغيير، فنقول له the change أو the effect is large. the effect is large. أو نشرح له، يعني ممكن نشرح نقول من الأرجينين تحول إلى glutamate، يعني من basic تحول إلى acidic، يعني من positively charged إلى negatively charged. طيب الألانين change to glycine. الألانين هو non-polar، أما الجلايسين فهو أيضا non-polar، وتقريبا حجمهن تقريبا قريب من بعض، فإنه تقريبا no change. أوكي. الألانين change to tryptophan. طبعا هن اثنيناتهم non polar، ولكن الألانين صغير والتريبتوفان هو large amino acid، ف there is change، اكو change. الchange يكون يعني ممكن يكون big change لأنه large change، لأنه هذا تريبتوفان كبير، ممكن يسوي disrupt للهيدروفوبيك disrupt للألفا هيلكس والبتا chain، ممكن البتا شيت ممكن يسوي disrupt. طيب الأكسجين question 5 oxygen dissociation curves are shown for two oxygen binding protein A و B. أن ذني هذا هيموغلوبين وهذا هيموغلوبين. هو oxygen binding protein، انه هو ممكن يكون هيموغلوبين، فاحنا راح نفترض انه ذني هيموغلوبين. هو ما قايل لي هيموغلوبين ولا مو هيموغلوبين، بس هو الاكسجين بايندينج بروتين هنا بالعاده يكون هيموغلوبين، اكيد ما راح يكون السيتوكروم. فالاي والبي الان شنو يقول لي what would be the disadvantage of each as an oxygen transporter. بالنسبه للاي، الاي الافينيتي مالته للاكسجين عاليه، الافينيتي عالية، فمن تكون الافينيتي عالية اكو عندي اني disadvantage. شنو هذا disadvantage؟ انه راح يصير عندي يعني بالانسجة باللانكس راح ياخذ الهيموغلوبين، راح يكون عنده affinity للاكسجين، فراح يكون saturated with oxygen، ولكن من يروح للانسجة ما راح يقدر يسوي releasing للاكسجين بشكل effective،
فهاي هنا defect. الديفكت انه من يروح للانسجه ما راح يقدر يسوي ريليسنج للاكسجين بشكل افكتيف. اما بالنسبه لي بي فالديسادفانتج عكس هذا. الديسادفانتج انه الافينيتي مالته مال البي مال الهيموغلوبين بي للاكسجين راح تكون اقل. فمن يروح للتشيوز من يروح لللانجز ما راح يكون saturated with oxygen easily. فبهاي الطريقة ايش راح يصير؟ ما راح يحمل كمية كافية من الاكسجين وراح يروح للانسجة يسوي ريليسنج بسرعة للاكسجين. فبهاي الحالة راح تكون بالنسبة للبي الديفكت راح يصير بارتباطه مع اللنج، وهنا راح يكون بالاي الديفكت راح يكون بارتباطه مع الانسجه. اما عندي what are the ideal characteristics for and effective transporter for an effective transporter indicate the dissociation curve for such molecule on the figure above. طبعا راح تكون ال ideal characteristics هي انه يكون باللانجز عنده affinity عالية للأكسجين بحيث انه يكون saturated with oxygen easily، وبالنهاية راح يروح بالتشيوز تكون الافينيتي مالته اقل، تقل الافينيتي للأكسجين، بالنهاية راح يسوي releasing effectively للأكسجين بالأنسجة. طيب بهاي الطريقة هو هذا الايديال. اما شلون الكيرف مالته؟ فهو نفس الكيرف مال الهيموغلوبين اي الادلت هيموغلوبين، نفس الكيرف مالته هو اللي راح نعتمده. فتكونون حافظين يعني الكيرف مال الهيموغلوبين اي بطريقة معينة انه حتى تقدرون ترسمون. بالنسبة للكويستشن 6 several oxygen dissociation curves are shown. Assume that curve 3 represent isolated hemoglobin placed in a solution containing physiological concentrations of CO2 carbon dioxide and bisphosphoglycerate BPG at a pH of 7. Indicate which of the curves reflect the following change in condition and explain your reasoning. طيب هنا اللي قاعد يقول لي شنو؟ طبعا انا قاعد اتقصد صراحة اقراهن حتى تتعودون ايضا على اللفظ الصحيح، على الرغم من انه يمكن لفظي مو 100% صحيح بس على الاقل قريب من الصحيح. طيب بالنسبة هسه شنو يعني فهم السؤال؟ انه الثري هو يمثل الايديال oxygen dissociation curve for hemoglobin. اوكي هو at physiological pH at physiological CO2 at physiological bisphosphoglycerate concentration، فكلهن مضبوطات تمام. فهسه اللي راح يسألني عليه يقول لي اذا سويت decreasing للكربون دايوكسيد concentration ايش راح يصير؟ راح اقول له طبعا اذا صار decreasing راح تزداد الافينيتي، فراح يكون ال2 هو الخيار الصحيح هو ال2، يعني الكيرف 2 هو اللي راح يمثل الحالة الكونديشن A. ليش؟ لأنه إذا زاد الكونسنتريشن للكربون دايوكسيد راح تقل الافينيتي، وبالنهاية راح تزداد ال P50، وبالنهاية راح يكون shifting to the left. طيب أما بالنهاية increasing PPG concentration راح يصير العكس، راح تقل الافينيتي للأكسجين، بالنهاية shifting to the right. يعني هذا اللي راح يسببه انه راح يرتبط بالهيموغلوبين، بالنهاية stabilizing the T state T conformation، وراح يسبب decrease للافينيتي of hemoglobin to oxygen. طيب increase pH يعني decrease H+. decrease H+ إلى نفس التأثير مال شو اسمه هذا الكربون دايوكسيد، فراح يكون أيضا 2. السبب increase pH يعني decrease H+ concentration، بالنهاية راح يصير increase the affinity of hemoglobin to oxygen، بالنهاية راح يكون الكيرف 2 shifting to the left.
طيب أما الحالة الأخيرة اللي هي dissociation of hemoglobin into subunits، قصد إلى subunits يعني يتحول الهيموغلوبين إلى مايوغلوبين. الوحيد اللي بقى هو هذا الواحد، لأنه راح تلغي كل الالستريك افكتورز، كل الالستريك بروبرتيز مال الهيموغلوبين راح تزال وراح يتحول إلى مايوغلوبين، فراح يكون هايبربوليك شيب أو هايبربولا، بينما البقية راح يكون سيجمويدال. طيب هذا انتهى هذا السؤال. عندي question 7، طبعا هن 8 questions. question 7 maternal hemoglobin اللي هو hemoglobin A متكون من ألفا 2 بتا 2 and fetal hemoglobin اللي هو HbF exhibit markedly different O2 binding curves when measured under normal conditions. هسه انه الهيموغلوبين الفيتال هيموغلوبين يكون الافينيتي للهيموغلوبين اعلى من الهيموغلوبين A اللي هو مال المذر. فهسه الاسئله شنو؟ which hemoglobin has the highest affinity for oxygen under physiological conditions and what is the physiological significance of these differences. طبعا قلت قبل شويه، ما ادري انا ما قرأت السؤال صراحه، بس انه الهيموغلوبين A الهيموغلوبين F عنده affinity للاكسجين اعلى من الهيموغلوبين A. هاي نقطه. النقطه الثانيه، شنو الفائده اللي راح احصل عليها اذا كان الهيموغلوبين F اعلى من الهيموغلوبين A؟ طبعا الهيموغلوبين F شنو، خلينا نشرح شوي هذا الموضوع ولو انا شرحه قبل. بس الهيموغلوبين F هو يكون بالفيتال اوكي، بالفيتس. الفيتس يعني بطن امه، يعني لما يكون المذر pregnant راح يكون الفيتال الهيموغلوبين مالته هو فيتال هيموغلوبين. الفيتال هيموغلوبين عنده affinity للأكسجين أعلى من الماترنال هيموغلوبين اللي هو الهيموغلوبين A. ليش؟ حتى من يدخل الهيموغلوبين A اللي هو الماترنال هيموغلوبين إلى الدورة الدموية مال الطفل، إيش راح يصير؟ طالما الافينيتي مال الفيتال هيموغلوبين اعلى، فراح يقدر الفيتال هيموغلوبين ينتزع الاكسجين من الماترنال هيموغلوبين. بهاي الطريقة فراح يقدر ينتزع من عنده الاكسجين. اذا كانوا نفس الافينيتي ما راح يقدر ينتزع من عنده. اذا كانوا لا الافينيتي مال الفيتال هيموغلوبين اقل، فما راح يقدر ايضا ينتزع من عنده، فلازم تكون اعلى حتى يقدر ينتزع من عنده الاكسجين. طيب يعني كان نقول exchange، الأكسجين be exchange between fetal hemoglobin and adult hemoglobin. طيب hemoglobin A and fetal maternal hemoglobin و fetal hemoglobin purified from RBCs are always found to contain a smaller anionic compound identified as 2.3 ppg. Bisphosphoglycerate. One molecule of BBG binds bare hemoglobin and the binding site for this molecule lies in the center of the tetramer. Okay, يعني قاعد يشرح شغلات احنا نعرفها. If this molecule is stripped away from the purified hemoglobins, then the oxygen binding affinities for both adult hemoglobin and fetal hemoglobin increases. However, adult hemoglobin now has a greater affinity for oxygen than fetal hemoglobin. Okay, if BBG is reintroduced, then the oxygen binding curves return to normal. يعني ما أعرف صراحة، قاعد يجاوب قاعد يسأل ما أدري، بس هو قاعد يعطي معلومات. What is the effect of BBG on the affinity of hemoglobin for oxygen؟ تأثير البي بي جي على الافينيتي مال الهيموغلوبين decrease. من يزداد concentration of BBG راح تقل الافينيتي مال الهيموغلوبين للأكسجين. بالنسبة للأدلت هيموغلوبين راح تقل، للفيتال هيموغلوبين أيضا راح تقل، ولكن تأثير البي بي جي على الماترنال هيموغلوبين أعلى من تأثيره على الفيتال هيموغلوبين. بالنهاية الفيتال هيموغلوبين راح يبقى الافينيتي مالته بوجود البي بي جي
أعلى من الافينيتي مال الادلت هيموجلوبين. طيب which hemoglobin has the highest affinity for BBG؟ طبعا الهيموجلوبين اللي عنده highest affinity for BBG هو الماترنال، هيموجلوبين عنده affinity للبي بي جي أعلى من الفيتال هيموجلوبين، وهذا الشيء أنا شارحه قبل، والسبب إنه الماترنال هيموجلوبين عنده الهيستidine، بينما الفيتال هيموجلوبين عنده بدل الهيستidine سيرين، والسيرين نون بولر، السيرين uncharged بينما الهيستidine charged. فهذا الفرق، يعني الفرق بأمينو أسيد واحد فقط راح يغير السيكونس. أما عندي question 8 there are more than 500 naturally occurring variants of hemoglobin. Most of these are the result of single amino acid chains in the globin polypeptide. Although some of these variants do cause illnesses, not all of these chains have harmful effects. A selection of some of these variants is shown in the table below. عندنا ال HB اللي هو ال variants، HB variants، هذا هنا ال variants وهذا الشرح عنه شنو ال variants بالضبط. فعندنا الهيموغلوبين اللي هو السيكل سيل أنيميا، تحويل الجلوتاميت إلى فالين. أما ال HB اللي هو الكاونتون a pair of amino acid that make ionic interactions involved in stabilizing the T state are deleted. يعني T state deleted يعني شنو معناته؟ يعني معناته انه الافينيتي للبي بي جي راح تقل، انه هواي شغلات مثلا افينيتي للكربون دايوكسيد، يعني المهم للبي بي جي راح تقل، بالنهاية تي ستيت راح تقل بالنهاية، يعني زيادة افينيتي للأكسجين، وهاي serious condition ممكن تكون. طيب ال HB Memphis الهيموغلوبين Memphis an uncharged polar amino acid on the surface of the molecule is mutated to another of similar size. Uncharged polar amino acid نفس يعني التغيير صار يعني تقريبا ماكو تغيير negligible، فالمنفس هو أقل واحد تغيير به صار. أما عندنا الملواكي الفالين إلى جلوتاميت عكس السيكل سيل أنيميا. البروفيدنس عندنا اللايسين تحول إلى أسبرجين، اللايسين هو بيسك وهذا uncharged، فتغيير يعني من نيوترال من بيسك إلى يعني من بوزيتيف إلى نيوترال uncharged، فيعتبر تغيير يعني كبير نوعا ما، يعني تغيير مو negligible. HB فيلي تايروسين تحول إلى فينال ألانين، يعني تقريبا التغيير يعني هذا uncharged polar وهذا non polar، فممكن يكون التغيير أكو تغيير يعني not negligible. That makes important hydrogen bonds between the alpha and beta subunits is mutated to phenylalanine، يعني كده التغيير راح يكون not negligible. For the variants listed above, explain which hemoglobin variant is least likely to cause pathological symptoms. طبعا أقل واحد راح يسبب pathological symptoms هو المنفس. An uncharged polar amino acid on the surface of the molecule is mutated to another of similar size، يعني صار تغيير أمينو أسيد لأمينو أسيد لأنهم تقريبا نفس الشيء، فنجلجبل، فالأقل واحد هو المنفس. الحالة الثانية which variant are most likely to show a change in the PI value of the protein. طبعا عندنا أول شيء الجلوتاميت اللي هو السيكل ال HBS راح يكون أكيد راح يغير ال PI لأنه تحول من جلوتاميت إلى فالين من يعني
من acidic إلى non-polar. أما هذا ما راح يظهر يعني إنه تغيير بالPI a pair of amino acid that make ionic interactions involved in stabilizing the T state are deleted. يعني ممكن يغير الPI حسب الأمينو أسيد اللي انحذفن، فأعتبر أنه يغير الPI. بس احنا راح يعني انا الصراحة يعني افضل ان نركز على الاشياء اللي راح تتغير. مثلا الفولن تحول الى جلوتاميت والجلوتاميت يتحول الى فولن، فهذا طانية بشكل صريح اكثر شنو بالضبط الامينو اسيد اللي تغيرن، فاقدر اقول انه تغيرت الPI. بينما هنا مثلا بهاي الحالة انه ما طاني انديكيشن بالضبط انه شنو انواع الامينو اسيد، بس انا اعتبر هذا او هذا. يعني مثلا اذا قال لي عدد لي 2، فاكيد راح اركز على هذا وهذا بشكل أساسي. حالة ثانية اللايسين تحول إلى أسبرجين، أكيد هذا أيضا راح يغير الPI. أما التايروسين تحول إلى فينال ألانين، فلا ما راح يغير الPI، تقريبا ما راح تغير الPI، يعني eligible تغيير بالPI، إلا الأشياء اللي تحول من مثلا charged إلى uncharged ممكن تغير الPI بشكل يعني ملحوظ. طيب أما عندنا which variants are most likely to show a decrease in PPG binding. طبعا بالPPG binding هواي أشياء ممكن تتغير، ولكن بشكل أساسي عندنا مثلا الفالن تحول إلى جلوتاميت. الفالن هو non-polar، أوكي، والجلوتاميت هو negative، فممكن هذا الشيء أكيد يسوي decreasing للPPG binding بالنسبة للفالن إلى جلوتاميت، لأنه الPPG أساسا negatively charged، فمن أعطي يتحول الأمينو أسيد معين من فالن إلى جلوتاميت، يعني يصير النيجاتيفيتي مال هذا الهيموغلوبين تزداد، فأكيد راح تقل الPPG binding. أما حالة فهذا التي ستيت راح يقلل الستابلايزنج مالتها، بالنهاية راح يزيد الستابلايزنج مال الريلاكس ستيت الار ستيت، بالنهاية زيادة الافينيتي للأكسجين، وبالنهاية أكيد ديكريز الافينيتي للPPG. ناحية الجلوتاميت تتحول إلى فالن، فهذا ممكن يزيد الافينيتي للPPG، فهذا لا راح ناخذه، هذا راح ناخذه وهذا راح ناخذه. اللايسين إلى أسبرجين هذا أيضا decrease الافينيتي، لأنه راح يتحول من بوزيتيف إلى النيوترال. البوزيتيف اللايسين هذا ممكن يكون موجود بمكان ارتباط يعني الPPG، بالنهاية أيضا هذا راح يزيد راح يقلل الافينيتي. تايروسين إلى فينال ألانين ما راح يصير تقليل اثنيناتهم أساسا يسوون بوند ويا الPPG. فلهنا تقريبا خلصت محاضرتنا، أتمنى تكون مفيدة بالنسبة لكم. أرجع أعيد وأذكر أنه أني ما أسوي هذا النوع من المحاضرات حتى أحل الأسئلة، وإنما يهمني طريقة التفكير، شلون أفكر حتى تتكامل. يعني أكو أشخاص حلوا الأسئلة وطوا حل نموذجي لها، خلينا نقول أني ما راح أحل حل نموذجي، لأنه ما أريد أعيد نفس الشغل اللي هم اشتغلوه، ما أحب أني أكرر عمل غيري. أنا اللي أسويه فقط إنه طريقة التفكير، إنه هاني طريقتي الخاصة بالتفكير تجاه الأسئلة قاعد أنقلها، لأنه إحنا محتاجين نفكر، ما نحتاج الحل الجاهز بس، لأنه الحلول ما راح تجي نفسها، ما راح تجي الأسئلة نفسها، أنا محتاج أفكر. أوكي، فشكرا وآسف على الإطالة، شكرا للاستماع، نلتقي بمحاضرة أخرى.